بسمة الوطن. شوي. اهلا اهلا بالعميد، يا هلا يا هلا، كيفك؟ منيح؟ شوي. شو خير؟ بيك شي؟ حدا عم بيهددك؟ في خطر عليك؟ شوي. لا لا لا، نحن ما بنرضى، ما بنقبل. عم تاخد اجراءات، عم تنتبه على امنك؟ شوي. لك يا عميد، بنشايفك لوحدك، ما معك حراس. شوي. ما تؤاخذني حضرة العميد، أنا ما بحبش أتدخل بخصوصياتك وأنت بتعرف كتير منيح. قل هلا كيف فيي أخدمك؟ شوي. بدك سمك؟ شوي. تكرم عينك، كيلو ونص، 2 كيلو. شوي. كيلو ونص منيح. بدك مليفة أو سلطان؟ شوي. ولك يا عميد، شو بك من وقت ما فت على المحل ما بتقليش إلا شوي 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 شوي؟ شو ما بتعرف تقول إلا شوي؟ بلا بعرف غير لهالكلمة، بس حضرتك هيك طالب من الزبونات. يي؟ أنا؟ أي متى قلت لك تقول هيك؟ شرف معي، الله يحفظك، شرف. تفضل. شو كتب للزبون قبل ما يفوت على المسمكة؟ مش قلي شوي؟ وأنا عم قلك شوي. يي؟ ليك كيف عم يضحك مثل البهلة. خلاص ما بقى بدي سمع. شوي.